أشكرك أشكرك. شرعت أن أكلم المولى وأنا التراب الرحمن، شرعت أن أكلم الرب. مفيش كلام عندنا يا رب نقوله، لأن دايما احنا يا رب هنظل مش أمنا، السماء أمامك يا رب، أمام عيني غير طاهرة، وملائكتك تنسب ليوم الحماقة، حتى قدسيك يا رب مكتوب. لا يأتي منهم، فنروح فين احنا يا رب؟ فيش عندنا يا رب غير الإيمان والرجاء بيك، إيماننا بالإله اللي حب المحبة دي كلها، وضحى التضحية دي كلها إنه يتركنا، لكن لا يا رب ما تسمحش إن احنا نستغل طول أنادك. معرفتنا وثقتنا بجمال محبتك إن احنا نتكاسل حتى لو كنا أمنا، بس نبقى مش مدققين. علمنا ازاي فوق كل التحفظ، كل تحفظ، أي تحفظ، نبقى متحققين متحفظين. علمنا يا رب فوق كل تحفظ، معتدين عليه، نتحفظ أكتر زي ما تعلمتنا، ازاي الطفل يبقى مقمض. علمنا التدقيق، والأمانة الكاملة مع التدقيق. لو كنا أمنا يا رب أمانة كاملة، هنبقى مدققين، مدققين على مشاعرك اللي بتتصلب كل يوم كل ساعة، خايفين عليها المفروض. لو في محبة كاملة يا رب كنا نخاف على مشاعرك، مش نبقى مدققين لمجرد بنطيع. ادينا يا رب ندخل للعمق او للحق قبل العمق، نبقى مدققين على ألمك أنت، نبقى شايفين صليبك في كل وقت، وأنت فوق الزمن، كل ده مش موقف في الحياة، أنت مصلوب في الفعل. ولما قلت لنا فعلوا هذا لذكري كان قصدك، تذكروا أننا دايما معلق ومذبوح. علشان تبقى محبتك قدام عينينا، تضحياتك العجيبة لعلها توقف الجنان الشر وعدم الأمانة اللي فينا،
تحبتنا لنفسنا واستضطرنا ولا مبالاتنا، طلبنا وجهك يا رب وجهك نلتمس، لا تحجب وجهك عنا يا رب، طلبنا وجهك ومناش غير ان احنا نطلب وجهك معنا، عدم استحقاقنا ان احنا نطلبه، لكن مفيش طريق وطريقة لمريض غير اني يظل على باب الطبيب، مفيش مكان وطريق تاني يا رب. وكل ما نكتشف الإنسان المجنون اللي جوانا هنتشبث بوقوفنا عند بابك، من محرس الصبح الليل ومن الليل للصبح هنبقى واقفين على بابك يا رب. ادركنا ان احنا لا نستحق حتى نقف على باب، لكن ما فيش مكان للمريض غير ان يجي للطبيب. ودي رغبتك انت، لان محبتك كاملة واحنا لا نستحقها، لكن انت قلت لنا احببتكم فضلا، سامحنا يا رب، عذبنا كتير، سامحنا يا رب، تعبنا كتير وتحملت، مفيش حاجه فينا تستدعي تستحق، لكن انت لانك انت محبة طبيعتك محبة، تشرق شمسك على الاشرار والابرار، عمر ما الشمس قالت مش هشرق النهاردة عشان الارض مش نظيفة، بالعكس كلما تزداد الخطيئة تزداد النعمة، تزداد الاحتياج للعلاج. ساعدنا يا رب نطلب وجهك، أرجوك يا رب إننا ما نفكرش غير فيك، الوصية الأولى والعظمى يا رب، عاشت شعوب وماتت قرون ما فكرتش ازاي تنفذها، نحبك من كل القلب كل الفكر من كل النفس من كل القدرة، لكن انت المعلم وهنظل يا رب واقفين على بابك نتعلم لاخر يوم في حياتنا، مفيش مصدر تعليم تاني يا رب غيرك ولا مصدر نور غير، لان مفيش مصدر محبة يتحمل حماقة الانسان الترابي، مفيش كيان يتحمل يا رب حماقتنا للمنتهى، حماقة انسان مجنون اعمى اخرس زي ما انت قلت لنا وصفت لنا حالتنا، ان حالة اي انسان بالجسد مجنون اعمى اخرس، سامحنا يا رب سامحنا، ساعدنا نخفف عن ألمك اكتر واكتر كل يوم، وزي ما انت مصدر الراحة بساعدنا نعمل راحة احنا كمان ليك لأولادك
وروحك اللي ساكنة فينا. سامحنا أرجوك يا رب سامحنا. لكل المجد يا رب نشكرك، نشكرك على كل حال يا رب نشكرك. لسان يعجز على أي شيء يا رب، لسان يعجز يقول أي حاجة يا رب، حتى أن يشكرك يعجز. النفس كلها تعجز يا رب على أي شيء، احنا كل العجز فينا يا رب. لأن التراب لا يجود، زي ما قالوا كل القديسين، التراب لا يجود بشيء. والأواني الخزفية فاضية وهتظل فاضية، لا هي تقدر تفيد نفسها أي إناء خزفي ولا يفيد حد لأنها فاضية. إيه اللي هيقدر يعمله الإناء الخزفي غير بس يتوهم ويختم؟ يتوهم انه يقدر يروي حد وهو فارغ مفيهوش حياة. الشيء الوحيد اللي يقدر يعمله زي الحية يأكل خزف وتراب تاني، ده الشيء الوحيد. القدرة اللي عنده يشبع من التراب. سراب يا رب كل شيء، مش العالم سراب، مشاعرنا وأفكارنا سراب، مفيش حاجة حقيقة. مكناش فاهمين يا رب يعني إيه أنت قلت أنا الطريق والحق، مكناش فاهمينها زمان يعني إيه الحق، كناش فاهمين أي بعد من الأبعاد يا رب، مش فاهمين بتقول إيه. كنا بنقول زمان هو بيقول إيه المسيح، مش فاهمين حق إيه. توهمنا يا رب كتير فتعطلنا، لكن أنت جيت بنفسك قلت لنا تعرفون الحق فالحق يحرركم. ربطات كتيرة، وهم كتير، من أول ما هبت الرياح ملفوفين معاها دايرين فيها ومعاها دورنا يا رب سنين طويلة. استسلمنا فلفينا، الرياح لفتنا يا رب، حررنا يا رب وخلصنا، لأنك مخلص من كل شيء. حتى لو ما عملناش خطية خلصنا من كل شيء مش حقيقي، من وهم. كان آدم محتاج لخلاصك حتى لو بلا خطية، حتى قبل العبودية والضعف والناموس التاني والذات، كان محتاج يتخلص من الفراغ اللي كان فيه. حتى لو يا رب ما فيناش طبيعة عتيقة، محتاجين لك تخلصنا من الفضا. الفراغ اللي احنا فيه يا رب املانا، ارجوك يا رب املانا. يعجز لساني على شكرك يا رب، هل انت بتعمله بتلم اعضاءك
بتكمل، بتشجع، بتعزي، بتشبع أعضائك الحقيقيين. أنت بتشبع وبتشبعنا وبيكتمل ويلتئم الأعضاء يا رب. ألمك بيخف، جرحك بيخف، اشفي يا رب المجنون، لأن مجنون النفس مجنونة جدا، صرخ منها أعظم واحد تعب قديس بولس، قال ويحي أنا الشقي. بس احنا يا رب مش أولادك مش كلهم شايفين اللي شافوا القديس بولس، إن في ناموس تاني، وحتى لو ما فيش ناموس عتيق، الفراغ اللي لا قيمة هو في حد ذاته يا رب خراب، حتى لو ما فيش خطية، بدون ملأك وشبعك فراغ وظلام. حتى لو ما فيش خطية احنا ظلام، احنا بنموت من الجوع وظلام، لا قيمة، لا ملناش معنى، مفيش معنى. اكشف يا رب عن العالم كله ان انت الحق وانت الماء الحقيقي والشبع والغذاء والقيمة الحقيقة هي الوحيدة، انت القيمة الوحيدة، انت الحقيقة الوحيدة يا رب، انت الحقيقة الوحيدة اللي ليها قيمة، اي شيء تاني ملوش قيمة، واي عضو مهما كان سليم بدون قيادة الراس ملوش قيمة، اي عظم اي لحم، كل الدم حتى الدورة الدموية بدون الراس ملهاش قيمة، حتى لو دم نقي، حتى الأعضاء نقية ملهاش أي فايدة بدون توجيه الراس يا رب. أنت النور وأنت الراس وأنت الروح والحقيقة الوحيدة، الغنى الوحيد، أنت الشيء اللي فيه قيمة الوحيدة، وأي شيء تاني ملهوش قيمة وملهوش أي معنى يا رب. طالت فترة غبانة يا رب سامحنا، طالت فترة تجبرنا، عدم طاعتنا، حمقتنا، كل الصفات السلبية طالت فينا، واحنا يا رب مش منقضين 100% منك، طالت يا رب كل شر وظلام فينا طال، واحنا يا رب مش مستسلمين لقيادتك تسليم كامل، حتى لو يا رب منقضين منك 90 نسبة كبيرة، هيظل العتيق خراب. ابطل يا رب واسرع في كل شيء باطل خارجي، كل شيء مش حقيقي، ابطل يا رب أركو. أشكرك يا رب على كل محبة قدمتها عجيبة، كل أعمالك عجيبة عجيبة يا رب، لأنك عجيب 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 يا رب، عجيب في محبتك وسكيبك، عجيب عجيب قيادتك عجيبة، تدبيرك ملء الأزمنة عجيب بتاعك يا رب، عجيب يا رب. نشكرك يا رب، نشكرك، نشكرك على كل محبة قدمتها، نشكرك وفيض وقيادة، قبل إنشاء العالم اخترتنا فيك لنكون قدسين وبللوم، سبقت فعينتنا، تدبير ملء أزمنتك لتجمع كل شيء حسب مسرت مشيت، عجيب يا رب، مسرتك عجيبة، تدبيرك عجيب، ملئك، أعمالك، خطتك، كل حاجة فيك يا رب، محبتك، حنانك، عاطفتك، أمومتك، كل شيء عجيب،
غبوتنا يا رب اللي ملاش حدود. ظللنا فترات احنا بنقود نفسنا، افتكرنا نفسنا آلهة او شيء، افتكرنا نفسنا شيء. سامحنا سامحنا سامحنا، ما وقفناش على بابك في الفترات اللي انت مش عارفين نعمل ايه، ما كناش امنا في انتظارك، ما كناش امنا يا رب في طلبك والحاحنا. انت يا رب امين في الحاحك علينا، لما بتقول افتح لي يا اختي يا حبيبتي الحاحك امين، انت الامين. احنا يا رب ما كناش امنا، احنا اللي محتاجين، احنا اللي محتاجين كل شيء فيك، ما كناش امنا يا رب. سامحنا سامحنا يا رب سامحنا، انزع مني كل ما تريد ان تنزعه، ابطل كل ما تريد ان تبطله، أعطينا نعمة نخرج كل شيء من العالم لتبقى أنت وحدك يا رب. أوهبنا حبك حتى تصير كل قوانا ملكا لك، فلا يتحرك لساني إلا لحبك، وكذلك عيني ورجلي زي ما قالك الشيخ الروحاني، وكل فيا ليقودني حبك وحكمتك يا رب. أشكرك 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 يا رب، أشكرك أشكرك يا رب، أشكرك أشكرك أشكرك. يعجز يا رب كل كياننا وعقلنا، أشكرك يعجز يا رب يعجز يا رب. أشكرك يا رب، بارك ابنك باركم لا يا رب، عوضوا ارفعوا عليه اشبعوا كملوا، لأنه ابنك الحبيب كملوا يا رب، ويسر على من وقت مقص. كل بناء الكمال يا رب علمه حياتك انت، زي ما قال الكتاب لم تتعلموا المسيح، علمنا علمنا يا معلم، لكل المجد يا رب.